في الترام تقلب، تخرج على السكه تقلب، في القنطرة ديال بوقنادل تخرج اللي كدير فريمون شي حاجه كبار. الناس كتمثل مكتوبين، الناس جالسين كيهزو. دابا يلا جاو لومبيلونس دابا شي 20 مينوت باش وقعت لاكسيدون. هادوك الطروفه اللي كانوا في الارض هزو كلهم شتيت في الارض، غير نصو اللي كاين. هذا الترام جاي من القنيطرة جاي من الرباط وغادي القنيطرة. القنطرة هرب من السكة ودخل في الحيط ديال القنطرة وتقلب كامل. فريمون غيكون واحد بزاف ديال البشر ميتين. هنايا هاد البلاصة راه بنادم مقطع وطروفة.